في لحظة غريبة منعيشها، وبهاي اللحظة منكتشف إنه كتير معادلات كانت راسخة بعقلنا من السنين يمكن غلط. متذكرين لما كانوا يحكوا لكم ادرسوا، اجتهدوا، كونوا الأوائل والدنيا رح تفرش لكم ورود؟ طيب ماذا لو أنا عملت كل هاد واكتشفت إنه الورد مش لإلي؟ اليوم رح نحكي أكثر عن هاي اللحظة، بس بحب تخبروني أول برفع الإيدين مين فيكم عنده هدف لنفسه للسنة والسنتين اللي جايين؟ حلو كتير. ومين منكم أحد أهدافه إنه يشتغل مباشرة بعد التخرج؟ إن شاء الله. اليوم بدي أحكي لكم قصة صبية كانت متفوقة وشاطرة كل حياتها، تخرجت بمعدل عالي جدا بالتوجيهي سمح لها تدرس أي تخصص بأي جامعة بتختارها. وقت اختيار التخصصات قررت هاي الصبية تمشي مع الترند السائد وسجلت IT، مش طب ومش هندسة، علما انه كل اللي حواليها طلبوا منها تعيد النظر بهذا القرار، ولكن ضلتها مصممة. خلال الجامعة درست، اجتهدت، تفوقت، علامات عالية، مشاريع قوية، شاركت بنشاطات لا منهجية كتير مشان تطور مهاراتها وتكون جاهزة لسوق العمل. كانت عايشة ضمن اعتقاد انه الاجتهاد يساوي النجاح، يعني إذا أنا بعمل اللي علي لازم أموري تزبط، صح؟ بعد ما تخرجت الدنيا أعطتها درس مختلف كلياً. كل اللي معاها بالدفعة اشتغلوا إلا هي. قدمت على كتير فرص، دقت كتير أبواب، ولكن ولا باب انفتح لها. كانت كل يوم تصحى على شعور من الإحباط بياكلها أكل من جوا، إنه عملت اللي علي وتعبت عن جد، ولكن ما عم تفتح لي ولا باب. الأصعب كان عليها إنه قدام الناس كان لازم تضلها مبتسمة، متفائلة، الشاطرة، المجتهدة اللي كل أمورها تمام. هذا الصراع خلاها مستنزفة على الآخر، وقلة وعيها بالذكاء العاطفي بهداك الوقت زاد الطين بلة، فكانت تحس إنه لازم مشاعرها تضلها مكبوتة ولا حدا يعرف قد ايه هذا الموقف عامل لها إحباط. وبما إنه حكينا الذكاء العاطفي، بس شوي أحكي لكم إيش هو. تايكون الذكاء العاطفي دانيال جولمان بيعرف لنا إياه إنه هو قدرتي إني أفهم وأستوعب مشاعري وأديرها بطريقة تساعدني أتعامل مع الناس ومع المواقف بشكل أفضل، بالإضافة طبعاً لقدرتي إني أفهم مشاعرهم وأتعاطف معهم. طب ليه هذا الحكي مهم؟ فعلياً هذا اللي بيساعدني إنه دائماً سلوكي يكون استجابات واعية بدل من ردات فعل سريعة ممكن تغرقني بكتير مشاكل. وبالتالي تعاملي مع الناس بيكون أفضل، علاقاتي أقوى، قدرتي على التعامل مع الضغوطات رح تصير أحسن، واحتمالية نجاحي إن شاء الله بتكون أفضل. حسب دراسات نشرتها هارفارد بزنس ريفيو بيقولوا إنه الفرق بين القائد الجيد والقائد العظيم ليس في قدراته التقنية فقط، بل في مهارات الذكاء العاطفي اللي بيمتلكها. وأظهرت الدراسات إنه 58% من الأداء الوظيفي للموظف يعزى لذكائه العاطفي. أما في استطلاع عملته لينكد إن أظهرت النتائج إنه 71% من أصحاب الأعمال بيعطوا أهمية للذكاء العاطفي أكثر بكتير من الذكاء العقلي اللي هو IQ في مقابلات التوظيف، وهاي أرقام مش قليلة. نرجع لقصة الصبية وفترة حياتها قبل الذكاء العاطفي. الصبية لقت شغل بالبرمجة واشتغلت، ولكن كانت كل يوم تكره حالها أكثر. على قد ما كانت مبدعة بمجالها، ولكنها ما حبته أبداً، وما لقت حالها خلف الشاشة بالبرمجة وتحليل النظم. كانت كل يوم تحس حالها مضغوطة، مخنوقة، مش قادرة أبداً إنها تعبر على هاي المشاعر لا لأهلها ولا لأصحابها ولا حتى لنفسها، لأنه هي اللي اختارت الIT وصممت عليه، واكتشفت بعد تعب سنين إنه مش مناسب. هاي الصبية ضلت بهذا الصراع مدة 6 سنوات بين صورة البنت القوية اللي لازم تظهرها للمجتمع وبين الحقيقة اللي كانت تخوفها وتاكلها من جوا. قلبها بيقولها اطلعي من هون واشتغلي بمجال بتحبيه، بس عقلها بيقولها وين؟ احنا يا دوب لقينا الشغل، خليكي. البنت أصلاً كان عندها تحديين بحياتها وكبار. أول واحد كان متعلق بعمليات اتخاذ القرار، كانت تخاف جداً لما بدها تاخذ قرار وتضل مترددة وقلقانة من النتائج. أما التحدي الثاني فكان توقعاتها العالية جداً من نفسها بينها وبين حالها وحتى أمام الناس.
وهذا الإشي خلى عندها خوف كبير من الفشل، لدرجة إنها كانت تحس حالها عم تنشل. على فكرة هاي البنت هي أنا، وأكيد كتير منكم عم بيفكروا إنه الله يجعلها أكبر المصايب. بس خليني أحكي لكم ليه هالقد كانت اتخاذ القرار بالنسبة إلي عامل لي معضلة. زي كل الناس كان بيهمني إنه قراري يكون صح، والخطوات اللي بعملها هي اللي توصلني لهدفي. فكنت بستشير كل الناس اللي حوالي لغاية ما أحسم قراري وأضل خايفة من النتيجة. اللي ما كنت أعرفه بوقتها إنه ما في إنسان على وجه الأرض بيقدر يكون 100% متأكد إنه قراره صح، وكل اللي بنقدر نعمله بهاي الحالة إنه نطلع على المعطيات اللي عنا، نجتهد في دراسة الخيارات، نعمل قرارنا ونسلم بالنتيجة. لأنه إيش بصير بعدها ما بنعرف، وكيف الدنيا ممكن تغير لنا مسارنا برضو ما بنعرف. اللي ممكن يساعدنا هون إنه نكون قادرين نتقبل ونستوعب لنعيد حساباتنا ونكمل لقدام. بعد فترة قررت أغير مساري الوظيفي وانتقلت لعالم التدريب والتعليم، وفعلياً لقيت فيه شغف كتير كبير، ولغاية الآن هو من أكبر دوافعي للعمل بمجالي. وبعد 5 أو 6 سنين قررت أكبر هذا الأثر وأصير أدرب بزنس بروفيشنالز لأساعدهم في الجيرني تبعتهم. وهون استقلت وسجلت ماجستير بزنس ادمنستريشن. استقلت وكان قرار جدا صعب، ولكن قعدنا أنا وعائلتي وتناقشنا وشفنا إنه بنقدر نعمل هاي الخطوة. استخرت وأخذت الخطوة بكل حماس، ولكن ضل في باطن عقلي إنه صح هذه الحركة ولا لا، حرزانة ولا مش حرزانة. بعدين تخرجت من الماجستير والتحقت ببرنامج تاني مكثف مدته أكثر من سنة في المايند سيت كوتشنج، وهون تخصصت تخصصين، leadership and transition اللي هو تطوير المهارات القيادية واستراتيجيات التغيير والمراحل الانتقالية. وهون كان في عنا التزامات عائلية كتيرة، وأكيد الالتزامات المادية للبرنامج. وفجأة تشاء الظروف إنه نخسر مصدر الدخل الوحيد اللي معتمدين عليه بهديك الفترة. صدمة. فكركم قد ايه طولت هاي الأزمة؟ 2 3 شهور؟ في الحقيقة استمرت أكثر من 1 وشهر. متخيلين الضغط النفسي اللي عشناه؟ والأصعب إنه كان لازم نتصرف بطريقة طبيعية قدام الأولاد مشان نحافظ على شعورهم بالأمان والاستقرار، وهذا بحد ذاته كان تحدي. تعرفوا إيش اللي ساعدنا وقتها؟ من طول عمري دائما في عندي خطة للطوارئ باخدها بشكل جدي جدا، مستحيل أتغاضى عنها. كل شهر في عندي مغلف بحط فيه مبلغ من الراتب وما منصيبه، وكان هاد الكرت الرابح اللي ساعدنا نعيش هاي التجربة بأكبر قدر ممكن من المرونة. التجربة هاي اللي عشناها كانت من أصعب تجارب حياتي، أصعب بكتير من إني ما ألاقي شغل بسرعة أو إني أكتشف بعد سنين إنه التخصص اللي أنا اخترته مش هو اللي أنا بحبه. ولكن طبعاً مع كتير مسؤوليات عنا بهديك الفترة ومع كل هذا الضغط، صحتي النفسية كانت جداً أفضل. عارفين ليه؟ لأنه كان وعي بالذكاء العاطفي كتير أعلى، كنت قادرة أفهم مشاعري، أتقبلها وما أقاومها، عشتها، عبرت عنها مع أشخاص أنا بوثق فيهم، وهذا الحكي ساعدني أهدى وأروق وأعرف أحدد الخطوات اللي بدي أعملها بوعي، بدل ما أعمل ردات فعل سريعة تغرقني بمشاعر من العصبية والغضب والاكتئاب ويمكن شعور الضحية. الجميل بهذا الموقف إنه كان في انسجام بين مشاعري وصوتي الداخلي وبين تصرفاتي مع الناس، وهذا الانسجام ما خلاني أعيش الصراع اللي كنت أعيشه بالسنوات اللي قبل، وبالنهاية خلاني أشعر بالصبر والأمل إنها رح تفرج. وفعلا فرجت، ولما فرجت كان اللي الله كاتب لنا إياه كتير أحسن من كل إشي إحنا خططناه. قصتي اليوم مش عن شغلي ولا عن دراستي، قصتي عن رحلتي مع التغيير، عن الخوف، عن فقدان الطريق، وعن محاولاتي لإيجاد نفسي من جديد. ولما دخلت عالم المايند سيت كوتشنج اكتشفت إشي كان غايب عن كل حياتي. بهداك الوقت تعلمت حسب نموذج بروس دي شنايدر وآيبك النموذج للتغيير، بيقولوا إنه أي إنسان بمر
بمرحلة انتقالية لازم يمر ب4 مراحل، وفهمنا لهاي المراحل بساعدنا نتعامل مع التغيير بشكل أفضل وأذكى وأسهل، ويمكن بيقلل المقاومة تاعة التغيير لنصير متحمسين للبدايات. وحتى أشرح لكم هذا النموذج بشكل بسيط، مين فيكم بيعرف يلعب شدة؟ حلو. إيش أول إشي بنعمله لما نلعب شدة؟ شافلينج، صح؟ بدنا نخربط الأوراق وبدنا نصير نسأل إيش بدكم تلعبوا؟ هند؟ ترنيب؟ تريكس؟ هون على الواقع أنا في عندي تغيير عمالي أمر فيه، بدي أشوف إيش هذا التغيير، شو الخيارات المتاحة عندي، إيش اللي بيناسبني، وكيف بدي أخطط له. وهون مهم جدا الخيار تبعي يكون مبني على أولوياتي وعلى القيم تاعتي. بدايات جديدة، يعني إيش المشاعر بتكون؟ أكيد في حماس لهاي البدايات، لهاي الجيم اللي أنا هلا بدي ألعبها، ولكن بشكل طبيعي بيكون ممزوج بشوية خوف من الفشل أو خوف من المجهول. بعديها نيجي للمرحلة الثانية، مرحلة الديل. هون بدنا نفت الكروت وبدي أختار من البارتنر تبعي، يعني على الواقع بدي أبلش أنفذ الخطة اللي عملتها بالمرحلة السابقة. وهون بيكون في عندي توقعات عالية جدا من نفسي ومن خياري، ومع التوقعات العالية أكيد في حماس وثقة وتفاؤل، ولكن إلا في عندي يكون داخلياً خوف من الفشل أو النجاح. معقول أخاف من النجاح؟ فعلياً الناس الطموحين براسهم بيكون فكرة إنه كل ما أنجح لازم خطوتي الثانية تكون أكبر وأضخم وأثرها أعمق، وهذا بحد ذاته مش سهل بالنسبة لهم. المرحلة الثالثة بلاي، بلشت اللعبة، الحماس عالي، الدنيا مركزين كلياتنا، وبلشت تطلع عندي نتائج، عم بسحب كرت وعمالي أفت كرت. هون حماسنا بيكون وطاقتنا بتكون متفاوتة حسب النتائج اللي عم تطلع لنا. المهم جدا أعرفه إنه لو أنا قاعدة بهاي الجيم وبدي 3 ديناري والشخص اللي قدامي معاه هذا الكرت مستحيل يعطيني إياه مشان ما يخسر وأنا أفوز، هون الحماس تبعي ممكن ينضرب شوي ويصير متخلله خوف من الخسارة. معقول أخسر؟ بهاي المرحلة مهم جدا الذكاء العاطفي والمرونة، ومش بس بالشدة، بكل خطة إحنا عم نشتغل عليها لما يجينا أشياء ما كانت على البال ولا على الخاطر، فعليا مهم أوقف شوي، أعطي حالي مجال أستوعب، لأقدر أسأل حالي now what؟ كيف بدي أعدل الخطة وكيف بده يرجع الحماس للتنفيذ؟ يمكن من أصعب المراحل اللي بيمروا فيها الأشخاص هي مرحلة النهايات أو اللي بيسموها toss in. نهاية توظيف، نهاية بروجكت، نهاية علاقة، أو يمكن نهاية حلم كنت بفكر فيه من سنين. هون الناس دائما ما بتكون جاهزة حتى لو كانت النهاية ناجحة أو فاشلة، بحسوا بشعور من عدم الارتياح، شوية ضياع، وبيكونوا عم بيقاوموا هذا التغيير. المهم نعرفه إنه حتى لو كان هذا التغيير نهاية مرحلة حلوة، إحنا على صدد بدايات جديدة، والذكاء العاطفي والمرونة هم أدوات بيساعدونا نتحمل صعوبة النهايات حتى نقدر نخلق بدايات أقوى وأكبر إن شاء الله. كلنا بنعرف المقولة اللي بتحكي What doesn't break you makes you stronger، صح؟ ما لا يكسرك يجعلك أقوى. كون متأكد حتى لو شعرت بالانكسار فأنت أقوى بكتير من ما تتخيل، وربنا مستحيل يحطك بأي موقف أنت مش قده. بس أعطي حالك مجال شوي تستوعب وتروق وتتقبل لتقدر تعدل حساباتك وتمشي لتحقق الهدف اللي بدك إياه، أو يمكن هدف أكبر بكتير ربنا كاتب لك إياه. اليوم لما بطلع على حياتي بكل التحديات والصعوبات والانكسارات اللي مرقنا فيها، وحتى القرارات اللي كانت نتيجتها متعبة، فعلياً كلها كانت خير لإلي، ولولاها أنا ما وصلت هون اليوم. آخر إشي بهمني أذكركم التخطيط ثم التخطيط. الأهداف بتتغير والخطط بتتبدل، ولكن مهم جداً يكون في عندك خطة لحياتك أنت الشخصية الأساسية فيها. لا تترك حالك تلعب أدوار ثانوية بخطط أشخاص آخرين، لأنه صدقاً خططهم لا تشملنا. ومركب حياتك بيحتاجك أنت لتكون القائد والموجه إله، فلا تخذله. شكراً.